السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، إن من أفضل العبادات وأجل الطاعات التي حث عليها الشرع هو طلب العلم الشرعي، والمقصود بالعلم الشرعي علم الكتاب والسنة. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال تعالى في مقام آخر: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، متفق عليه. وقال الشاعر: العلم كنز وزخر لا نفاد له، نعم القرين إذا ما صاحب صحبا، قد يجمع المرء مالا ثم يحرمه عما قليل فيلقى الذل والحرب، وجامع العلم مغبوط به أبدا ولا يحاذر منه الفوت والسلب. يا جامع العلم نعم الذخر تجمعه، لا تعدلن به درا ولا ذهبا. وأريد أن نتكلم عن فضل هذا العلم. ومن فضائل هذا العلم أولا أنه يبقى أجره بعد انقطاع أجل صاحبه. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. ثانيا أن أهل العلم هم القائمون بأمر الله حتى تقوم الساعة. عن معاوية رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزال طائفة من أمتي قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم أو خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم ظاهرون على الناس، متفق عليه. روي عن الإمام أحمد بن حنبل أنه قال عن هذه الطائفة: إن لم يكونوا من أهل الحديث فلا أدري من هم. ثالثا أنه طريق عظيم إلى الجنة. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، أخرجه مسلم. رابعا أن طلب العلم خير للمرء من متاع الدنيا. عن نقبة بن عامر رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة، فقال: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطع رحم؟ فقلنا: يا رسول الله نحب ذلك. قال: أفلا يغدو أحدكم من المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير من ثلاث، وأربع خير له من أربع، ومن أعدائهن من الإبل. رواه مسلم. ووسائل طلب العلم كثيرة، كحضور الدروس العلمية للعلماء والمشايخ، والمحاضرات العامة، والكلمات في المساجد، وقراءة الكتب النافعة، والاستماع إلى الأشرطة المفيدة، وسؤال أهل العلم عما أشكل، وحفظ كتاب الله فهو رأس العلوم كلها. وأخيرا نختم كلامي بأبيات إمام الشافعي رحمة الله عليه: كل العلوم سوى القرآن مشغلا إلا الحديث وعلم الفقه في الدين، العلم ما كان فيه قال حدثنا وما سوى ذاك وسواس الشياطين. هذا ما عندي وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.